قول الحق ولو على رقبتك. ما تخافش من اي حد، ما تطيش لاي حد، ما تخافش غير من اللي خلقك، وما تطيش غير للي خلقك. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ ازيكم يا أحلى وأجمل متابعين في الدنيا؟ يا رب ابعد الوباء والبلاء عن أمتنا العربية والإسلامية وعن مصرنا الجميلة يا رب العالمين. يا رب اشف كل مريض، وفك ضيقة كل متضايق، وفك كرب كل مكروه. في بداية الفيديو يا حبايبي ما تنسوش تدعوا لأم محمود إن ربنا يشفي أمها وترجع لبيتها بألف سلامة. أنا حاولت الاتصال بيها كتير امبارح وما عرفتش أوصل لها، فربنا يشفي أمك يا أم محمود وترجع بألف سلامة، ويا رب ما يضرك فيها، ويا رب يخلي كل الأمهات لولادها ولبناتها يا رب، ويرحم كل الأمهات المتوفية. هتتكلمي النهارده عن ايه يا ام محمد؟ اتفاجئت فجأة بشخيره انا ما عملتش عليها ولا على صاحبتها فيديوهات، ولقيتها طالعه بتعلق على بعض التعليقات اللي جات لها على الفيديو بتاع امبارح، اللي علقت فيه على الشطوره اللهلوبه حلميه. طيب يا شخيره، زمان قوي يا شخيره، معرفش اذا كنت فاكره ولا مش فاكره، كانت صاحبتك بتشوي سمك عند الفرن وتقريبا كحت وتفت جنب السمك، وعادل فتحي طلع عمل هليله، وانا كنت ماليش دعوه بيها، وكنت على خلاف معاها من المشكله الاولانيه اللي حصلت بينها وبين الشطوره، وما كنتش ليا دعوه بيها الا اذا طلعت حاجه. فطلعت عملت فيديو ودافعت عنها وقلت ان ده خطأ مش مقصود، ودافعت عنها، ويمكن كل متابعينها لو عندهم ضمير ذرة كده من الضمير يقولوا فعلا ام محمد طلعت وعملت كده فعلا. المهم مش زيك يعني خنت العيش والملح وعملت كتير. انت بتقولي ان احنا بنجيب سيرة بنتها، يا فقد العقل يلي ما عندكيش اي ضمير، لا انت ولا اي حد بيتفرج عليكي يا كدابه. فيديوهاتنا موجوده هي يا كدابه. انا بجيب سيره بنت حلميه انا عندي 3 بنات وهي الرابعه. بنت حلميه بنتي حب لا محتاج منتدى ولا طلب منتدى. وبعدين انا يا كدابه طلبت من حلميه انها تطلع تشكرني يا كدابه؟ انا طلبت منها انها تطلع تشكرني؟ انا اكبر من كده، انا بقول رأي نابع من جواي، وحبي لها نابع من جواي، ماليش دعوه اذا كان حد مختلف معاها او مش مختلف معاها، فكل واحد حر في رأيه. انا شايفه انها ست على طبيعتها وعلى فطرتها، وست محترمه، ويا مقاست من كل اللي حواليه. ولو انت عارفاهم بحق وحقيقي يا كدابه كنت تقولي كان بيتعمل ايه في حلميه زمان، كنت تقولي كانت بتنضرب منهم كلهم ولا لا، كنت تقولي ودي حاجات والله قسما بالله العظيم انا عارفاها من ناس عندهم من البلد. انتي انسانه مش انسانه اصلا. وبعدين انت بترد على التعليقات كده ومحروره قوي، وبتقولي دي زعلانه وبتقول كذا، ودي زعلانه وبتقول كذا. طب وانت بتقولي ان انت ما حذفتيش تعليقات. طب فين التعليقات اللي كانت واحده بتقولك وبتسالك وبتقولك جوزك فين دلوقتي؟ اتعلم لسه بيعاكس في حريم جيرانه، ولا اتعلم الادب بعد الحبس والسجن؟ انا لسه في عندي حاجات كتير، بس هعينها الليله وهتشوفي من هنا ورايح ام محمد هتقول ايه وهتعمل ايه، لانك انت الاحترام مع اللي زيك ما ينفعش. وجميله ادتك اكتر من حجمك، جميله دي محترمه
وب1000 زيك وبعينتك، وباكتر من 1000 بمليون زيك ومن عينتك. امال ايه؟ ما انا لازم بقى احلل الفلوس اللي باخدها من جميله. مش انا بقبض من جميله، لازم احلل الفلوس اللي باخدها منها. وجدعاني بقى يا جميله، القنوات هتقبض. انا عايزه بقى انتوا ونوره بقى تتجدعنوا بسرعه وتحولوا لي الريالات. حولوا لي الريالات يا جميله علشان اقدر اعيش، مش قادره اعيش. عرفتي انت سبت بيتك وقعدت في بيت ابوكي يا كدابه اللي انت بتقولي تشتريتيه ليه؟ انت سبتيه من كتر فضايح جوزك. ولسه الجديد عندي، كل التعليقات اللي انت مسحتيها وشرشحتي للناس اللي قالوا لك حقيقتك وحقيقه جوزك وحقيقه طلاق بنتك عندي السكرينات خدتها. وطلعت وسبت الفيديو ورجعت شفتك لقيتك مسحت السكرينات بعد ما ردتي عليها بقى وشتمتيها. ولما لقيت الناس بقى هتدخل وهتعرف، قمتي ايه؟ مسحتي التعليقات. بس السكرينات عندي يا حلو، واصحاب السكرينات يا حلوه اتواصلوا معايا يا حلوه الملامح، علشان تعرفي ان اللي بيته من ازاز ما يحدفش الناس بالطوب. انا عمري ما كنت اتوقع ان انزل للمستوى ده، بس انتي اللي اضطرتيني لكده. وتاني وتالت وعاشر، الجزاء من جنس العمل. واللي زيك لازما يتعاملوا المعاملة الصح اللي تناسبهم. جميلة ونورة محترمين ومؤدبين، وانا عارفة ان هم فاقعينك وغيظينك وكيدينك انت والست بتاعتك، علشان هم نصير الحق ونصير الضعفاء. وعشان عارفين ان هم سكوكوا سكة كبيرة قوي يوم ما سابوكم وجميلة بالذات، علشان جميلة كانت بتدافع باستماتة عن صاحبتك، وكانت بتشتم الكل عشانها، لدرجة ان الناس كلهم افتكروا ان هي صاحبتك. للأسف ما كانتش تستاهل الصحبة دي، ما كانتش تستاهل الست العسل جميلة، ولا كانت تستاهل نورة. ما تستاهلش الا امثالك. ما هي الطيورة على اشكالها تقع، صح ولا لا يا شخيرة؟ ده انت لسه هتشوفي مني كتير يا شخيرة. وبالمناسبة فكري في الكلمة دي، بنتك لما طلعت من بيت جوزها كانت طالعة لابسة ايه وجاتلك بيتك الساعة كام؟ يا ريت ايه تفكري على ميعاد البث ما يجي وتقولي لي. ويا ريت بقى لو انت جريئة كده وجدعة تدخلي لي البث ولا تدخلي من الحق القراضيش بتوعك. دخلي القراضيش بتوعك عشان ايه؟ نستمتع ويبقى بس عالمي ان شاء الله. انت لسه هتشوفي كتير، عشان ربنا ما بيرضاش بالظلم. انت بتقولي لوحده، انت شمتي في صفرة الهوان. اللي يشمت في مرض حد يعني يبقى بيفكر غلط خالص. المفروض ان البني ادم فينا ما يشمتش في مرض حد. طب ما قلتش لصاحبتك والجوزها ليه لما عملوا فيديو المحشي وتنمروا عليا لما عملت العملية، ولما عملوا فيديو البطيخ بكل قلة أدب وقلة احترام أهانوني برضو وتنمروا عليا؟ وده شيء مش هنساه، لأن الجزاء من جنس العمل. لو انت كويسة معايا وما أسأتش ليا استحالة أسئلك، إنما هي تعودت إن هي تسئل اللي حواليها. بس مين؟ احنا مش أهلها هنصبر عليها ولا هنستحملها. تنسى الكلام ده. ما قلت لهاش ليه؟ ولا هو الكلب مكيالين حلو يا شخيرة؟ ما انت سمعت الفيديوهات دي وعارفه ان انا طلعت وعملت عليها فيديوهات. ما قلت لهاش لا؟ ليه عيب؟ ليه نتكلم في حاجه زي دي حاجه من عند ربنا، واللي يعاير حد بحاجه فيه يبتلى بيها. انت بنفسك رنيتي عليا عشان تسأليني العملية بكام علشان بنتك تعملها، وقلت لي ده وزنها كذا، قلت لك ياه ده وزنها اكبر من وزني. فما ينفعش، هي لسه صغيرة، ممكن تنزل بالرجيم، هي لسه صغيرة.
انما لو كانت اثرت على حاجه ممكن بقى تعمل. انا ست نظيفه ومحترمه عنك، لو مانيش محترمه عنك ما كنتش عملت كده. بتجيبي سيره جوزي ليه يا قليله الادب يا قليله الربايه؟ يا بنتي هتشوفي من هنا ورايح حقيقه الحقير بتاعك على لسان كل الناس، واللي جاتلك في التعليقات وانتي زي الوحش بمجرد ما قريتي ورديتي مسحتي عشان الناس ما تعرفش. الناس كانت ملبوخه في تعليق ستك وبترد عليها ستك جميله وما شافتش التعليقات. بس انا لاجل حظك الهباب وحظي الحلو خدتها سكرينات، خدتها سكرينات. قولي لي جوزك اتسجن كام شهر ورحت له كم مره بالعيش والحلاوه يا شخيره؟ قولي لي يا شخيره. حلميه يا مغيبه، لو مفيش قبول ولو مفيش حب عند الناس عمرها ما هتتشهر لو 100 زاهيه كانوا معاها، لسبب بسيط مش تقليل من صاحبتك ولا حاجه، لا، علشان في قنوات اكبر منها ولهم قرايب وطلعوا معاهم، ومع ذلك قنواتهم صغيره وفي قنوات فيهم ما بتشتغلش. عارفه مين يا شخيره لو انتم متابعه يعني قوي؟ اخوات وفاء طلعت معاهم كلهم، اخوها واخواتها البنات عاملين قنوات، طلعت معاهم ورفعت لهم منتدى وبرضه قناتهم ما رفعتش. هو ربنا مسبب الارزاق ومحددها يا جهله، مسبب الارزاق ومحللها يا جهله. لو هي ملهاش ان هي تتوفق مش هتتوفق. وفي قنوات لا ليها اخوات ولا ليها حد وطلعت بسرعه البرق، ربنا حلل لها كده لان هي تستحق. ومنهم ست محترمه جدا زينب حمدي، بحبها على المستوى الشخصي، وكتير من متابعين ومتابعين حلميه عارفينها لان هم برضو متابعينها. زينب دي قناتها كانت قد قناتي في المشتركين، بس ربنا ادالها لان هي سعت وجرت وراحت وطلعت وبقت تتابع حوادث وتروح تصور وتروح تعمل. طبعا ربنا ادالها علشان هي تستحق. وربنا يزيدك كمان وكمان يا زينب، ربنا يزيدك يا بنتي كمان وكمان ويديكي ويرزقك برزق ولادك لانك تستحقي، مش النفوس المريضه اللي زي شخيره هي اللي تستحق. فيا شخيره لما تيجي تتكلمي عن الشماته تقول لصاحبتك وتقولي لها الجزاء من جنس العمل، والتكبر على اهل الكبر صدقه. لما نتكبر على ناس زيكم صدقه، دي حديث. التكبر على اهل الكبر صدقه. انتوا ناس متكبرين على الفاضي ومغرورين على الفاضي، فمين اللي هيهتم بيكم؟ فلازم ما نديلكمش اي اهتمام. وهي جميله ادتك اهتمام، ولولا تعليق جميله كان الفيديو بتاعك حصل اخواته. بس جميله اللي ادتك قيمه، جميله اللي ادتك اعتبار، جميله ونوره والسعوديات المحترمات مش اياهم اللي عندكم، لهم كل تقدير واحترام، لهم كل تقدير واحترام ويتشالوا على الراس. ناس محترمة فعلا وعارفين ربنا فعلا وعارفين الكلمة بيقولوها امتى وبيقولوها ازاي والمين. مش زيك يا شخيرة، مش زيك يا شخيرة. الحمد لله لو اي حد سأل على جوزي هيتقال له ان الراجل ده بيقوم من قبل صلاة الفجر بساعتين يتوضى ويقعد على السجادة ويستنى اذان الفجر يروح يصلي، وبعدين يجي يقرا قرآن لما الشمس تطلع، وبعدين يصلي صلاة الضحى. انما انت جوزك مضيع وقته في التحرش بالجيران. هو انت يا بنت قد كده ما انتش ماليه نظره؟ انت قد كده ما انتش ماليه نظره يا شخيره؟ ما هو معاكي حق، ما هو معاه حق، ما انت بتفتفي. وهو بقى لو شغلته شغلة حريم زي ما انت بتقولي كده بيدخل عنده اشكال والوان، هيعرف هيبصلك انت بقى ازاي يا عين. يا شخيره اعرفك قدرك وقيمتك، علشان انا مش عايزه اجيب
سيرة اي حاجة حصلت، لان هي متعلقة ببنت وانا مش عايزة اجيب السيرة. لمي نفسك ولمي تعابينك، لمي نفسك ولمي تعابينك. انا عندي حاجات كتير قوي، والناس اللي اتكلموا في التعليقات كلموني وعرفوني حاجات كتيرة قوي يا شخيرة. شخيرة فاهمة؟ هوديني لمي نفسك، لمي نفسك، وانا فاضي. وده محتوايا مش زي النقد محتوايا. يعني لو طلعت واتكلمت كل ثانيه وكل دقيقه مفيش عندي مشكله، لان ده محتوايا، انما مش محتواكي انت. صح ولا لا؟ وكل متابعيني ومتابعين حلميه محترمين ومؤدبين عنك وعن امثالك، اللي بيكتبوا تعليقات اقل ما يقال عنها انها تندرج تحت عنوان السفالة وقلة الادب والاحترام. صح ولا لا؟ كل التعليقات بتقول كده. وريحانة وواحدة مسمية نفسها سعودية، واحدة بتسألك بتقول لك جوزك فين، تقول لها عند اشرف الاشرفي، ان كنتوا عايزين اشرف الاشرفي هبعته لكم. اما اتكلم بقى بالاسلوب بتاعكم. اشرف الاشرفي راجل محترم ومتدين، مش زيكم، مش زيكم يا قلالة الادب يا سفل. ويا ريت يا حبايبي اللي وصل معايا في الفيديو لغايه كده ما ينسانيش في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل اشعاراتي. دمتم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوش تدعوا لوالده ام حوده ان ربنا يشفيها شفاء عاجل وليس آجل. دمتم في امان الله، وما تنسوش الاشتراك يا حبايبي. عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.